غنقدم لكم كلاص بجوج نكهات، واحد بالنوغاتين والفاني وواحد بالكراميل والشوكولاد. اولا غنبداو بكلاص الفاني. اول مرحله فيه هي تحضير النوغاتين. كنحتاجو طاوه بها ورق الزبده، عندي كاس ديال سكر سنيده، 2 معالق كبار ديال الماء، معلقه كبيره ديال عصير الحامض، 2 كيسان ديال الكاوكاو محمر. في مقلع العافيه مهيله كنديروا السكر، كنزيدوا ليه الماء وعصير الحامض وكنحركو حتى كيذوب السكر. من بعد كنزيدوا ليه الكاوكاو محمر. انا حيدت ليه القشره ديالو ونقصتها ليه. الا ما بغيتوش ديروا كاوكاو كديروا اللوز، يا اما ديروا النوغاتين ديال اللوز اولا النوغاتين ديال الكاوكاو. هنا كتلاحظوا ان السكر كله لصق في الكاوكاو. هنايا كنبداو نحركو حتى كيتعسل لينا هذاك السكر، كيولي بحال الكراميل، كيولي حمر اللون ديالو. هانتوما كتشوفوا شي كي كتعسل. في هذه المرحله صافي كنطفيو عليه وكنكبوه في هذيك الطاوه اللي وجدنا في الاول اللي فيها الورق ديال الزبده. هنا ما تمسوش بيديكم باش ما تحرقوش لان السكر طيب. كنسرحوه مزيان بالسباتولا وكنخليوه حتى كيبرد. الا بغيتو تسرعوه نتوما بالتبريد تقدروا ديروه في الثلاجه يبرد لكم. هنا من بعد ما برد انا غادي نحيدو كله من هذاك الورق. هانتوما انا باقي ما بردش ليا مزيان، باقي كيتلصق، ولكن ماشي مشكل، هكا كيكون. ماشي ضروري يكون قاصح بزاف. من بعد ما حيدته وضعته شويه في الثلاجه وبديت كنطحنو في ماكينه. انا غادي غير نهرمشو، ما غاديش نطحنو مزيان، حيت انا محتاجه لديك القرمشه ديال النوغاتين تكون في لاكلاص. كنطحنو كامل وكنديرو في شي طبيسيل وكنخليوه حتى كنحتاجو. غندوزو للتحضير ديال القالب. انا اختاريت القالب ديال الزاج طويل، نتوما تقدروا تختاروا القالب اللي بغيتو، يكون دائري يكون طويل، يقدروا يكونوا غير بواطات ديال البلاستيك ديروا فيه لاكلاص ديالكم. من بعد تبداو تهزوه بالمعلقه ديال لاكلاص بشويه بشويه لوليداتكم. كندير فيه الورق ديال الزبده. هنا بديت كنصوب ليه الورق ديال الزبده باش ملي نجي نديمو ليه لاكلاص يجيني ساهل، حيت الا درتو في المول ديريكت غادي يلصق ليا بطبيعه الحال وغيجيني صعيب. قديته كله على هذاك المول العبار ديالو وقطعت ليه الجناب. انا وريتكم الطريقه غير بالنسبه للبنيتات اللي مبتدئات كيبغيو يوجدوا بحال هاد المسائل. كنوريهم الطريقه باش تجيهم ساهله يصوبوا كيفاش يدخلوا الورق للمول، حيت الا جاو دخلوه ديريكت ما كيتقادش. صافي وكنحطوا الورق وكنخليوه على جنب حتى كنحتاجوه. المهم نوجدوا هذه المرحله قبل ما نخليوهاش كنوجدوا لاكلاص عاد نوجدوه. انا كندوزو المقادير ديال لاكلاص. عندي 2 باكيات ديال الفاني، حليب نيسلي عادي، نص لتر ديال كريم فريش. نبداو التحضير. كناخذ الكريم فريش يكون بارد في الثلاجه، وحتى الزلافه ديال الزاج خصها تكون بارده باش يطلع ليا دغيا لا كريم فريش. كنزيدو ليه 2 باكيات ديال الفاني وكنبداو نطربو حتى كيبانوا لينا هذوك السنينات ديال الطراب كتبان لينا في لا كريم فريش. ما كنطلعوش مزيان بحال كيما كنحتاجوها ملي كنديروها في لي غاطو، غير هكا شتيو حتى كتعقد صافي وكنتوقف. ملي كتشوفوها هكا بدات كتعقد صافي كتوقف. كناخذ شي سوبيره اخرى وكندير فيها هذاك الحليب نيسلي عادي ماشي كراميل، هذا غير العادي في الاولاني. هنا كندير شويه وكنزيد ليه شويه ديال لا كريم اللي طلعت وكنبدا نحرك حتى كندخل هذاك الحليب كندخلو مع لا كريم كيندمجوا صافي. وكنبدا نزيد شويه بشويه، كنزيد الحليب وكنزيد لا كريم بشويه بشويه تنحركو حتى كنكملوهم.
انا ما كنديرش كلشي، علاش؟ حيت الا درت كلشي ما غاديش يندمج ليا الحليب مع لاكريم، وحتى لاكريم فخاش غادا تنزل ليا وانا ما بغيتهاش تنزل، انا بغيتها تبقى عاقده. صافي من بعد ما حركناها بحال ما هكا وندمجوا بجوج، كنزيد ليهم هذاك النوغاتين ديال الكاوكاو اللي وجدت من قبل، وكنحتفظ بواحد شويه باش نزين به في الاخر. ملي جمد ليا لاكلاص ديالي كنزين به. هنا كنحرك ثاني غير بشويه من التحت للفوق حتى كندخل هذيك النوغاتين في لاكلاص في ديك الكريمه. صافي كناخذوا المول اللي كنا وجدنا، كنكبوا فيه هذيك الكريمه، حنا كنكبوا حنا كنقادو باش الكريمه تدخل مزيان في القالب. ما تجي منين نديموليه وما تجيبش لينا بلاصه خاويه وبلاصه عامره. هنا صافي كنقادوه وكنغطيوه بالفيلم اليمونتير. كنديروا ليه الفيلم وكنخليوه ليله كامله في المجمد. انا خليته ليله كامله، نتوما تقدروا تخليوه 8 السوايع 9 ديال السوايع على حساب، شوفوا نتوما والمجمد ديالكم، ولا حتى المول على حساب العمق ديال المول. هنا من بعد ما خليته ليله كامله جبدته كنحيد ليه هذاك الفيلم الورق ديال الزبده، شفتو كي كيتحيد بسهوله. كنزينو بنوغاتين ديال الكاوكاو اللي خليت. صافي وكندير ليه واحد الشوكولاط، شويه ديال الشوكولاط دايب، الشوكولاط ابيض دايب كنزين به حتى هو. والتزيين بطبيعه الحال كيبقى على حساب الذوق، كل واحد كيدير التزيين اللي بغاه هو. صافي وهذا هو الطبق ديالي ديال لاكلاص بالنوغاتين والفاني. دابا غندوزو لاكلاص بالكراميل والشوكولاط. غنحضروا ثاني القالب، تا هو انا خديت دابا قالب دائري باش نغير الشكل على الاولاني. كندهنو بشويه الزبده وكندير ليه الفيلم اليمونتير. علاش درت ليه هنا الزبده؟ باش هذاك الفيلم ما يبقاش يمشي ويجي، باش يشد ليا مزيان ويلصق مع ديك الزبده. ما درتش ليه الورق لان الورق غيجيني صعيب هنايا، لان المول دائري جاني صعيب فيه صراحه، جربته وجاني صعيب. قلت لما ندير ليه الفيلم اليمونتير. وندوزو دابا المقادير ديال لاكلاص. عندي هنا نصف لتر ديال الكريم فريش، عندي حليب نيسلي كراميل، وعندي شوكولاط حبيبات. نبداو التحضير نفس الطريقه الاولى. كنطلبوا لا كريم فريش حتى كتعقد، ثم كناخذوا سبيره اخرى كنديروا فيها هذاك الحليب نيسلي كراميل. ما كنضيفوش كله، كناخذ منه واحد المعلقه كبيره باش نزين به في الاخر. كنشدو كنحركو هكا باش نطلقو شويه حتى كيتطلق، وكنبدا نزيد ليه لا كريم اللي طلعت بشويه بشويه نفس الطريقه الاولى كنديرها ليه. كنبداو نحركو من التحت للفوق ونضيفوه بشويه بشويه حتى كنكملو باش ما طيحش لينا لا كريم ديالتنا اللي طلعنا. كنستمروا على هذا الشكل حتى كنكملوه كامل. عاد كنزيدو ليه حبيبات الشوكولاط، كنحركو ثاني شويه باش ندخلو هذاك الشوكولاط في لاكريم، وكنكبوه في المول ديالنا الدائري. وحنا كنكبو هذيك لا كريم في المول، وحنا كنقادو بالسباتولا باش يجينا لا كريم مقاد، باش ملي نجيو نديموليو لا كلاص نلقاوه مقاد من الداخل ديالو، ما نلقاوش الفراغات. هنا كنغطيوه بالفيلم اليمونتير وتنحطوه في الثلاجه حتى هو ليله كامله.
من بعد كناخذوه كنديموليو. ها نتوما كتشوفوا الفيلم اليمونتير كي كيسهل، ملي كنجيو كنحيدوه كيتحيد بسهوله. وكنزينوه بالخطوط ديال الشوكولاته اسود دايب وخطوط ديال الكراميل. كنشد هذاك الكراميل ديك المعلقه كنزيد لها واحد المعلقه صغيره ديال الماء باش يتسلق شويه وكنزين به. بطبيعه الحال راه تزيين على حسب الذوق. وكنزيدوا هذيك الحبيبات ديال الشوكولاته من الفوق باش نديروا الغابيل باللي هاد لاكلاص فيه الكراميل وفيه الشوكولاته. وهادو هما الاطباق النهائيه ديالي: لاكلاص بالنوغاتين والفاني، ولا كلاص بالكراميل والشوكولات. كنتمنى يعجبكم. نقطع لكم واحد المورسو من كل كلاص. دابا الصيف هذا والوليدات كيقلبوا على لاكلاص، علاش لي ما نصيبوش لهم لاكلاص في الدار احسن من ديال الزنقه. كنتمنى يعجبكم، ولا جربتوه انا متاكده غادي يعجبكم، غتبقاو تصايبوه دائما لانه لذيذ. انا وليداتي يعجبهم بزاف وكنصايبوا لهم مره. انا كنصايبوا لهم مره وكندير لهم غير في البواطات. دابا هاد الخطرات نصاوبتو بشكل عائلي هكا تقديم زوين، حتى الا جاو عندكم ضياف قدمتو لنا بهذه الطريقه يعجبهم بزاف. وشكرا جزيلا على المتابعه، الى فيديو قادم ان شاء الله.